السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نحكي عن AWS Root User والإجراءات الأمنية الضرورية لحمايته، ويلي من ضمنها المالتي فاكتور Authentication يلي رح أشرحها بالتفصيل ضمن هذا الفيديو. شو هو الروت يوزر؟ مثل ما شفنا فيديو فتح حساب مجاني على AWS، ضمن أول كم خطوة حددنا الإيميل والباسورد الخاصين بحساب AWS، واللي عن طريقهم سوينا تسجيل دخول ل AWS Console. هولي الإيميل والباسورد يلي استخدمناهم لإنشاء الحساب بيتسموا root user credentials. الروت يوزر مثل الادمن عنده صلاحيات شاملة، صلاحيات بتشمل كل شي resources موجودين ضمن AWS account. لهذا السبب من المهم جدا حماية الروت يوزر credentials، لأنه مثل ما شايفين في حالة هكر حساب الشخص وقت الهاكر صار عنده صلاحيات الادمن، وهالشي جدا خطير. إضافة للصلاحيات الشاملة يلي بيتمتع فيها الروت يوزر، كمان عنده صلاحيات ما لها موجودة عند أي يوزر تاني ضمن الحساب. من هي الصلاحيات، أولا تغيير كلمة المرور الخاصة بالروت يوزر، رح خصص فيديو كامل اشرح فيه الطريقة بالتفصيل. تاني صلاحية تغيير AWS Support Plan. هلأ إذا بتتذكروا من فيديو إنشاء حساب مجاني، كان من ضمن الخطوات لفتح حساب هو اختيار السبورت بلان. مثل ما شايفين بالصورة وقت نحن اخترنا الحساب المجاني لمدة سنة. لاحقا في حال لازمكن تغيير الخطة للنوع تاني مثل Developer Support أو Business Support، فهالشي بيتم حصريا عن طريق الروت يوزر. ثالث صلاحية بيتميز فيها الروت يوزر إمكانية استعراض معلومات الدفع الخاصة بالحساب، يعني معلومات الكريدت كارد أو الديبت كارد المربوطة بحساب AWS، مع إمكانية تعديل أو حذف معلومات الدفع. رابع صلاحية هي تغيير الكلاود فرونت كي بير، بشرحها إن شاء الله بغير فيديو. طيب أوكي، فهمنا هلأ أنه الروت يوزر كريدنشلز جدا مهمة والمعلومات حساسة. طب شو فينا نساوي لحتى نحميها؟ هون بيجي جواب من AWS Best Practices يلي هي عبارة عن مجموعة من نصايح وتوجيهات من AWS. أول نصيحة وتوجيه من AWS هو استخدام كلمة مرور قوية وتغيير كلمة المرور كل فترة. تاني توجيه بيتلخص بالتالي: هلأ صحيح شفنا أنه في مهام تتطلب حصريا الروت يوزر، بس عدا ذلك ممكن إنشاء يوزر عادي بصلاحيات محدودة واستخدامه بدل الروت يوزر. هلأ AWS تنصح بشدة باتباع هذا الأسلوب، لأنه لما بتنشئوا يوزر عادي وقتها رح تتحكموا بالصلاحيات الممنوحة له على عكس الروت يوزر، وبالتالي هيك بيتم تحجيم الخطر. ثالث نصيحة من AWS هي تفعيل المالتي فاكتور أوثنتيكيشن للمستخدمين وخصوصا للروت يوزر، وهذا اللي رح يكون موضوعنا بالتفصيل لفيديو اليوم. شو هي المالتي فاكتور أوثنتيكيشن أو اختصار MFA؟ ال MFA بتضيف طبقة حماية إضافية ل AWS account. رح أشرحها بشكل مبسط عن طريق مقارنة بين عملية التسجيل قبل تفعيل مالتي فاكتور أوثنتيكيشن وبعد تفعيلها. قبل ما نفعل المالتي فاكتور أوثنتيكيشن كنا نحتاج للإيميل والباسورد لنسوي تسجيل دخول لل AWS Console. بس بعد ما نفعل المالتي فاكتور أوثنتيكيشن، بعد ما ندخل الإيميل والباسورد، رح تنضاف مرحلة إضافية بتطلب منا إدخال كود موجود على تطبيق موجود على موبايلنا، وبعدها إذا الكود صحيح بتتم عملية تسجيل الدخول إلى AWS Console. مثل ما شايفين بهالحالة حتى لو تهكرت معلومات الحساب مثل الإيميل والباسورد، الهاكر ما رح يقدر يفوت على الحساب ما دام ما عنده الأوثنتيكيشن كود. هلا رح نشوف مع بعض كيف نفعل المالتي فاكتور أوثنتيكيشن للروت يوزر. أول خطوة هو إنه ننزل الفيرتشوال مالتي فاكتور أوثنتيكيشن ديفايس على الموبايل. هلا في عدة تطبيقات تستخدم كفيرتشوال مالتي فاكتور أوثنتيكيشن ديفايس، من ضمنها تطبيق جوجل أوثنتيكيتر يلي مدعوم على أجهزة أندرويد وآي أو إس. روحوا على الستور الخاص بنظام تشغيل جهازكم، أبل ستور أو جوجل ستور، ودوروا على جوجل أوثنتيكيتر. اختاروا تنصيب التطبيق يلي له نفس الأيقونة اللي واضحة بالصورة. الابليكيشن لما رح تنزلوه رح يطلب منكم صلاحيات استخدام الكاميرا، عطوه الصلاحيات ورح تشوفوا بعد شوي وين بتلزم. هذا التطبيق هو يلي رح يولد الكود يلي رح يلزمكم لإتمام عملية تسجيل الدخول كل مرة. هلا رح نروح لمكان تفعيل المالتي فاكتور اوثنتيكيشن للروت يوزر. داخل حساب AWS بتضغطوا على القائمة اللي تحت اسم المستخدم، وبعدين بتضغطوا على Security Credentials، بتطلع لكم صفحة ضمن تبويبات. اضغطوا على المالتي فاكتور اوثنتيكيشن لينفتح التبويب، بعدين اضغطوا على الكبسة الزرقاء Activate Multi Factor Authentication.
رح تفتح لكم هالنافذة. اختاروا أول خيار Virtual Multi-Factor Authentication Device، يلي هو ببساطة عبارة عن التطبيق اللي نزلناه على الموبايل قبل شوي، جوجل Authenticator. بعدين ضغطوا Continue. بتطلع لكم نافذة فيها خطوات التفعيل. أول خطوة هي تنصيب التطبيق على الموبايل، وهي الخطوة نحن already سويناها. تاني خطوة استخدام كاميرا الموبايل اللي نزلتوا التطبيق عليه لحتى تسووا سكان لصورة ال QR كود. مبدئيا الصورة مخفية، اضغطوا على Show QR كود لحتى تطلع الصورة. بعدين افتحوا تطبيق جوجل أوثنتيكيتر على موبايلكم. أول شي رح تطلع لكم الواجهة الترحيبية، بعدين تطلع واجهة مكتوب عليها Set up your first account. اضغطوا على Scan a QR كود. هالشي رح يفعل كاميرا الموبايل وتصير جاهزة لتسوي سكان لصورة ال QR كود. بعد ما تسووا سكان رح يطلع لكم اسم الحساب الجديد الخاص بالروت يوزر AWS account. مثل ما شايفين بيطلع اسم الحساب وتحته رقم. هذا الرقم هو اللي بيتسمى Authentication كود، وهذا الرقم عبارة عن 6 محارف، 6 أرقام بيتغير كل 30 ثانية. هلا بنرجع لصفحة تفعيل المالتي فاكتور أوثنتيكيشن. بتكتبوا الرقم يلي طلع لكم ضمن حقل مالتي فاكتور أوثنتيكيشن كود 1، وبعد ما يتغير الرقم بتحطوا الرقم الثاني يلي طلع لكم ضمن مالتي فاكتور أوثنتيكيشن كود 2. المهم انكم تحطوا رقمين متتاليين، ومتى ما خلصتوا بشكل اوتوماتيكي رح تتفاعل كبسة Assign Multi-Factor Authentication. بتضغطوا عليها لتتم العملية بنجاح، وتطلع لكم رسالة تخبركم انه تم ربط الحساب ب Virtual Multi-Factor Authentication Device يلي رح تولد الكود اللازم كل مرة لإتمام عملية التسجيل. بتسكروا النافذة، وهلأ رح نساوي تسجيل خروج من الحساب لحتى نشوف الفرق بعملية التسجيل بعد تفعيل المالتي فاكتور اوثنتيكيشن. تضغطوا على تسجيل دخول مرة تانية Sign into the console أو Back to Login. ملاحظين كيف AWS بتميز بين الروت يوزر والI am يوزر. هلا صرنا نعرف شو يعني الروت يوزر، وإن شاء الله بالفيديوهات الجاية بنتعرف على الI am يوزر. المهم اختاروا الروت يوزر ودخلوا الإيميل، اضغطوا Next، بعدين دخلوا كلمة المرور وضغطوا Sign in. هلا هون بعد ما فعلنا المالتي فاكتور اوثنتيكيشن مثل ما ملاحظين طلعت لنا خطوة جديدة عم تطلب منا المالتي فاكتور اوثنتيكيشن كود. شو بتساووا؟ بتفتحوا تطبيق جوجل اوثنتيكيتر من على موبايلاتكم، بتقرأوا الكود اللي عم يطلع لكم داخل التطبيق وبتكتبوه ضمن حقل مالتي فاكتور اوثنتيكيشن كود. طبعا مثل ما حكينا الرقم تخلص صلاحيته بيتغير كل 30 ثانية، لهيك بدكم تكونوا سريعين شوي وانتم عم تكتبوا الرقم المؤلف من 6 أرقام. بعدين بتضغطوا Submit وبتتم عملية تسجيل الدخول ل AWS account. يمكن بالبداية تحسوا العملية معدة شوي، بس بعدين رح تتعودوا عليها، لأنه كل الشركات بتطلب تفعيل مالتي فاكتور اوثنتيكيشن كطبقة حماية إضافية. فنصيحة بلشوا استخدام مالتي فاكتور اوثنتيكيشن من هلأ. إذا واجهتكم أي تحديات أثناء إعداد المالتي فاكتور اوثنتيكيشن اكتبوا لي المشكلة بالتفصيل بالتعليقات لحتى ساعدكم. هلأ بنجي على تغيير كلمة المرور الخاصة بالروت يوزر، واللي بتتطلب صلاحيات موجودة فقط عند الروت يوزر، واللي رح أشرحها بالتفصيل إن شاء الله بالفيديو الجاي. السلام عليكم.